كان جاسم رجلاً تملأ قلبه الغيرة، يرى في كل نعمة يملكها جاره سالم حسرة وألماً. كان سالم بسيطاً وراضياً، يعمل بجد في حقله الصغير، بينما كان جاسم يرى أن رزقه يقل كلما ازداد خير سالم. ذات يوم اشترى سالم سيارة جديدة ليوصل بها بضاعته إلى السوق، فرآه جاسم واشتعلت نار الغيرة في صدره. وفي اليوم التالي كانت سيارة سالم معطلة وجلس حزيناً، فمر به جاسم وابتسم ابتسامة شماتة ومر في طريقه. لم يكتف جاسم بذلك، بل كان يتمنى أن تزول نعم جاره. حين اشترى سالم قطعة أرض جديدة، تمنى جاسم أن تصبح هذه الأرض قاحلة لا تنتج شيئاً. وحين ولد لسالم طفل جديد، تمنى جاسم أن يظل وحيداً دون أطفال. لم يكن جاسم يعلم أن الحسد يسرق السعادة من قلبه قبل أن يسرق النعمة من غيره.